السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد بشكل جديد لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل، وممكن ندخله في أكتر من عمل. أتمنى إن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير، والبنات اللي لسه أول مرة يتابعوني يضغطوا سبسكرايب، وكلنا ندوس على زرار تفعيل الجرس عشان يوصلنا دايما كل جديد. نستخدم مع بعض خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن تقدري تستخدمي أي حجم إبرة مع سمك الخيط طبعا المناسب ليها وكل الخيوط المتوفرة عندك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بكونها على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط في البداية وابتدي ألف الخيط بالشكل ده وارجع تاني للخلف واجي تاني للأمام. مش هجيب الخيط جنب بعضه، هجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس زي ما احنا شايفين، وارجع تاني للخلف ألف إيدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بدخل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وأكون فوق الحلقة التانية أسحبها من تحت الأولى تاني، هلف إيدي وواحدة واحدة بخرج الخيط من على إيدي. أتأكد في النهاية إن طرفين الخيط الغير متصل بالبكرة والمتصل بالبكرة الاتنين بيمروا من داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. بصوا أهو. طيب طرف الخيط الغير متصل بالبكرة بحافظ عليه كويس جدا لأن هو هيقفل لي دائرة سحرية في النهاية، لكن مش هشتغل بيه. هسيبه وهرفع طرف الخيط المتصل بالبكر وابتدي اشتغل. طيب انا عشان اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل دوت. ارتفعت السلسله دي بتقوم معانا دورين. الدور الاول هي خلاص عملته، قفلت لي الدائره السحريه. الدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، او هي ارتفاع الغرزه الاولى لو بشتغل في السطر بغرزه الحشو. بنرتفع 3 سلاسل لان الغرزه اللي بنشتغل بيها بتكون غرزه العمود بلفه. طيب احنا كده اشتغلنا منهم سلسله، يبقى باقي لي كمان عليهم 2، 1 2. دول المكملين للتالت سلسله عندي هنا اللي اشتغلتها في البدايه بالشكل ده. ارتفعت ارتفاع غرزه العمود بلفه، وبعتبر الثلاث سلاسل دول اول عمود عندي. داخل نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، بقى معايا حلقتين. هنزل في منتصف الدائرة وأدخل بالشكل ده، أرفع الخيوط على الإبرة وأسحب الخيط تاني وأخرج من تحتهم وأشد الخيط شوية كده. بقى عندي 3 حلقات، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط وأخرج من حلقتين كده. ده أول عمود. ده تاني عمود، بكون كمان عمود يبقوا 3، وبكون بالشكل ده 4 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة. كده المجموعة الأولى خلاص اشتغلنا. بعدها كام سلسلة؟ وتلاتة، 1 2 3. هرجع تاني أكون 3 عمود، ودي المجموعة رقم 2. 1 2 3. طيب مركز الدائرة واسع ومش عارفة اشتغل، بشد خيط البداية، بضيقه لنفس الحجم اللي انا محتاجة ان اشتغل فيه. بعد كل 3 عمود باخد 3 سلسلة، 1 2 3. كمان 3 عمود، المجموعة رقم 3. 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. المجموعة الأخيرة ورقم 4. 1 2 3. طرف خيط البداية ببتدي أشده، بقفل منتصف أو سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. 1 2. تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها بالشكل ده، وخلي معايا خيط البداية كمان على الإبرة وأسحب الخيط منهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. بس طبعا قبل ما بعمل كده باخد 3 سلسلة، 1 2 3. ما ننساهمش لأن لو قفلنا مش هيكون عندي الزاوية الأخيرة. السطر رقم 2 بنفس اللون برتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبر نفسي اشتغلت أول عمود فوق أول عمود من تحت. فوق الأعمدة بشتغل أعمدة زيهم، فوق الزوايا بشتغل عمودين 3 سلاسل، عمودين في نفس الفراغ اللي هو فوق ال3 سلاسل. أول عمود خلاص اشتغلته، هروح لتاني عمود اشتغل فوقيه عمود 1. تالت عمود فوقيه عمود 1.
طيب انا كل الاعمده اللي بتكون موجوده عندي، يعني كل 3 عمود هشتغل فيهم 3 عمود. طيب التزايد هيجي منين عشان نقدر نكبر المربع؟ هيجي فوق الثلاث سلاسل دول. الثلاث سلاسل دول بشتغل فيهم زاويه، كل زاويه مكونه من 2 عمود، 3 سلسله، 2 عمود في نفس الفراغ. هدخل اشتغل 2 عمود، 1 من تحت الثلاث سلاسل كده، 2، 3 سلسلة، 1 2 3، والثلاث سلاسل دول فوق هعمل فيهم نفس النظام، هشغل فيهم 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلف. تاني فوق الثلاث سلاسل في نفس الفراغ، 1 2. احنا كده خلصنا الزاوية. طيب العمودين اللي على اليمين دول هيكونوا مع المجموعة دي، والعمودين اللي على اليسار هيكونوا مع المجموعة دي، وكل زاوية بتكون مشتركة بالأعمدة اللي بنشتغلها جواها مع كل المجموعات اللي حواليها. يعني أنا عندي كل زاوية مشتركة مع مجموعتين، الزاوية دي بتشترك مع المجموعة دي ومع المجموعة دي، الزاوية اللي بعدها بتشترك مع المجموعة دي والمجموعة اللي بعدها، اللي بعدها بتشترك مع دي ودي، دي بتشترك مع دي ودي، وهكذا. اشتغل 3 عمود فوق ال3 عمود، 1 2 3. فوق الثلاث سلاسل بشتغل زاوية مكونة من 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 3. تاني في نفس الفراغ، 1 2. وبنفس الطريقة بكمل لغاية نهاية الراوند. فوق كل عمود عمود، وفوق الزاوية بشتغل زاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين في نهاية الراوند كان اللي قصادي اشتغل فيه على طول هي كانت الزاوية. اشتغلت داخلها 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود، وفي النهاية لقيت نفسي هقفل في المكان دوت عند اول عمود عندي في 3 سلسلة ارتفاع. طيب كل مجموعة من المجموعات احنا كده قفلنا خلاص. قبل ما اقفل بصوا، لو انا مش قافلة، انا هنا المجموعة دي كانت لسه ما كملتش. هي كملت بايه؟ بالاتنين عمود بلفة اللي اشتغلتهم في الزاوية الاخيرة. لما هاجي اقفل في العمود رقم، بالنسبة لي دلوقتي بالنسبة للعدد هو رقم كام؟ انا عندي هنا لو هاخد بقى العمودين اللي في الزاوية هنا كده 1 2، هو رقم 3. هبتدي من نفس المكان اللي انا فيه، بس قبل ما ابتدي بنعد عدد الاعمدة الموجودة عندي اللي زادت. انا عندي باخد من الزاوية دي عمودين، وباخد من الزاوية دي عمودين، اللي هما بيكونوا ايه؟ بيخصوا المجموعة هنا. بردك في كل مجموعة باخد من كل زاوية 2 عمود، 2 و2، ارجع هنا 2 و2، وهنا 2 و2، وهكذا. طيب بقى عندنا كام دلوقتي؟ احنا كان عندنا تحت 3، هاخد من هنا 2، يبقى 1 2، وبعد كده 1 2 3، يبقوا كام؟ يبقوا 5، و2 من على اليسار يبقوا 7. يبقى اللي بيزيد معايا في كل راوند 4 عمود على العدد الموجود عندي. تحت كان 3 زائد 4 بقى عندي 7. فوق نفس الفراغ اللي انا واقفة عنده ببتدي ارتفاع 1 2 3 سلسلة، وبعتبره اول عمود عندي. طيب المجموعة دي يا بنات بتكون فين بدايتها؟ بتكون بدايتها في نهاية السطر عندي. لما بشتغل فوق الزاوية دي بشتغل عمودين، 3 سلاسل، عمودين، العمودين اللي على اليسار هم اللي هيكملوا المجموعة هنا. وفي النهاية هبص الاقي بعد ما اخلص الزاوية كمان هنلاقي عندنا 2 عمود بلفة بشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة زيهم بالظبط. كده 1 2 3. طبعا انا مش بعد دلوقتي ليه؟ لان انا المجموعة عندي لسه هتكمل في نهاية الراوند. بشتغل عمود فوق كل عمود لغاية ما اوصل للزاوية. وصلنا للثلاث سلاسل، بشتغل فوقيهم زاوية جديدة، 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ تاني 1 2. طيب الاتنين اللي على اليسار هبتدي اعد منهم بقى كده 1 2، واكمل الاعمدة اللي وراهم 3 4 5 فوق كل عمود عمود، 6 7 8 9. كملت المجموعة؟ لا لسه ما كملتش. هاخد بقى الزاوية دي هشتغل فيها اول 2 عمود هيكونوا ده رقم 10، وتاني عمود هيكون رقم 11. زي ما احنا شايفين كده اكتملت المجموعة اللي احنا بنشتغلها رقم 2. 3 سلسلة، 1 2 3،
وهشتغل اول عمودين من المجموعة اللي على اليسار، لكن هو مكانهم فين؟ بيكونوا داخل الزاوية هي. 1 2، وبرجع اكمل على كل عمود من الاعمدة عمود لغاية ما بوصل لاي 3 سلاسل من الزوايا الاربعة زي ما شفنا مع بعض. بشتغل فوقيهم زاوية مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلف. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند. زي ما احنا شايفين انا اخر مكان اشتغلت فيهم مكانه الزاوية اللي تحت لفوق الثلاث سلاسل، اشتغلت عمودين 3 سلاسل عمودين. في النهاية هيقابلني 2 عمود بلفة. بقية المجموعة اللي هي طبعا رقم الاولى رقم 1 المفروض ان انا بشتغل العمود دوت بنفس اللون والعمود اللي جاي بنفس اللون، بس في اخر حلقتين هسحبهم باللون التاني اللي احنا هنكون منه المفرش. احنا المفرش عندنا النهارده بيتكون من لونين، ايا كان اللونين اللي هتحدديهم. اكيد طبعا هتحددوا احلى الوان، انا عارفه طبعا كل اذواقكم. عشان اغير اللون بغيره في اخر حلقتين او بسحبه بغرزه منزلقه في بدايه الشغل. بفضل دايما ان انا اسحبه بالطريقه دي لو بشتغل اول غرزه تقابلني بنفس اللون. اما لو انا بشتغل في مكان مثلا ما يسمحليش ان انا اغير في اخر حلقتين فبسحب بغرزه منزلقه. الطريقه دي صح والطريقه دي صح، عشان في بنات كتير بيقولوا لي ان طريقه تغيير اللون لا بغرزه المنزلقه بس. لا يا بنات، هي طريقتين لتغيير اللون. بيكون عندي حلقة بلف الخيط، بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي الاخير اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. اخر حلقتين لو انا بكمل اي شغل بنفس اللون بلف الخيط وبخرج من الحلقتين. لو بكمل بلون جديد بسحب من الحلقتين، بسيب مسافة من الخيط الجديد الف حلقة على الهواء وهدخل داخل حلقة اسحب الخيط واخرج منها واقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة اللي باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، بس بظبط طول العمود. باخد الخيطين اللي هو طبعا الخيط اللي انا بسحبه معايا التركواز اللي انا مش هشتغل بيه دلوقتي، وطرف الخيط الاصفر الجديد. هروح لثالث سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبخلي معايا طرفين الخيط اللي انا محتاجة اسحبهم معايا. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات دي كلها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. اخر عمود اكتمل خلاص، وبالاضافة كمان اللي احنا دخلنا اللون الجديد. طيب اول 3 اعمدة في المكان اللي انا واقفة فيه بشتغل فيهم 3 عمود بلف، يعني هرتفع 1 2 3 وهعتبر ال3 سلاسل اول عمود بلف عندي. اللي بعده كمان هشتغله باللون الاصفر، تاني عمود، تالت عمود هشتغله، وبعد كده بشتغل باللون التركواز. طيب انا طالما العمود اللي بعد اللي جاي دوت هيكون بلون تاني، يعني في اخر حلقتين من العمود التالت بغير اللون. هلف الخيط، هدخل فراغي رقم 3 اسحب الخيط واخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين هسيب اللون الاصفر وابتدي ارفع الابرة اللون الازرق. الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي باللون الاصفر بالازرق. طيب 3 اللي جايين بشتغل فوقيهم 3 عمود بلف باللون الازرق. 1 2 3، والتالت بيكون بعد منه لون جديد، يعني في اخر حلقتين منه بنغير. هلف الخيط ادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هسيب اللون التركواز بالشكل ده وارفع تاني الاصفر. طرف خيط البداية ده انا بيفضل معايا لغاية ما بيختفي خالص. ما ننساش ان كل لون انا بسيبه بسحبه معايا في ظهر حرف الفي، يعني ده حرف الفي بخليه معايا في الظهر كده. هرجع اشتغل العمود الاخير ده باللون الاصفر، يعني بصوا انا بدخل تحت حرف الفي ضلعين اهو ومعايا طرفين الخيط اللي بيختفوا معايا. هشتغل كده عمود. طيب انا في السطر ده اعوذ بالله من كلمه انا بشتغل يعني 3 اعمده 3 اعمده 3 اعمده بكل 3 بلون. طيب انا هنا دلوقتي اشتغلت العمود ده باللون الاصفر، هتقابلني الزاويه. هشتغل اول عمودين هيكونوا رقم 2 عندي، 1 2. انا كده اشتغلت عمودين الزاويه صح. عمودين الزاويه دول هيكونوا المكملين عندي للعدد اللي هو طبعا 3 اعمده باللون الاصفر. خلاص كده يا بنات، يعني انا المجموعه عندي دي اللي هي الاولى بتختم ب3 عمود باللون اللي هو ايه اصفر. نبتدي بقى ناخد 3 سلسله، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ اشتغل عمودين باللون الاصفر كده 1 2. طيب فين العمود رقم 3؟ هيكون اول عمود عندي، وما ننساش دايما الخيط التاني اهو عشان دايما بنسحبه مع بعض. اول عمود باللون الاصفر بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، وطالما هغير اللون هسيب الاصفر كده
واسحب التركواز او الازرق من الحلقتين الموجودين عندي على الابره. بظبط دايما طول الخيط بالشكل ده اهو. شايفين الثلاث اعمده اللي جايين بالازرق، 1 2 عفوا 3. نسيب الازرق واسحب الاصفر من الحلقتين اللي في الاخر. ارجع اشتغل 3 اصفر، 1 2 3. اخر واحد بشتغله دايما بغير في اخر حلقتين. الاصفر انا بسيبه لقدام كده والازرق بسيبه لورا. خلاص يا بنات، هسحب من الحلقتين دول، اظبط طول الغرزة، نشتغل 1 2 3. ازرق بنسيبه في الخلف. بسحب الاصفر ده دلوقتي واللون الازرق معايا ما بسيبهوش بردك. هلف الخيط اخرج من الحلقتين باللون الاصفر، وابتدي اخر عمود في المجموعة دي بشتغله بالاصفر، وبعد منه العمودين اللي بيكونوا في الزاوية. 1 2. بقى كده عندي التلاتة دول اكتملوا 3 سلاسل. 1 2 3. الزوايا كلها بتكون باللون الاصفر يا بنات لو خدنا بالنا. عمودين، 1 2، والتالت بيكون اول عمود من المجموعة اللي بعدها. بلف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب الاصفر اللي قدام اهو وبسحب التريكواز او الازرق، وابتدي اشتغل زي ما احنا اشتغلنا مع بعض. 3 باللون الازرق، 3 باللون الاصفر، 3 باللون الازرق، 1 باللون الاصفر، وبعد كده الزاوية بشتغل فيها 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود باللون الاصفر، وارجع اكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. في نهاية المربع اخر حاجة اشتغلتها باللون الازرق، وعملت كمان مربع تاني عشان نشوف طريقة التشبيك مع بعض. في النهاية بروح لثالث سلسلة ارتفاع وبقفل بمنزلقة، وباخد معايا كمان طرف الخيط التاني بالشكل ده. بعد كده عندي حلقة على الابرة، يلف الخيط واخرج منها وبسحب 10 سنتي وابتدي اقص، وبعد كده بسيب 10 سنتي بردك من اللون الاصفر واقص الخيط، وبابرة التنظيف ببتدي انضف المربعات كلها. طيب طريقة التشبيك، واحنا بعد ما خلصنا المربع هنشوف دلوقتي اتكون عندنا شكل ايه. بص الاقي ان اتكون عندي هنا شكل القلوب. شايفين اللون الازرق باللون الازرق عندي هنا قلب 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 قلب، واللون الاصفر هي بس التقاطعات اللي بينهم. لو جينا شبكنا 4 مربعات في بعض هبص الاقي ان الاربع زوايا هيكونوا لي دائره. انا عندي هنا نص دائره لاني معايا مربعين بس. لو عندي 2 كمان تحت هيكون هنا، بصوا دي ربع دائره وده النص اهو ربع تاني. هنا عندي نص دائره، وفي المربعين التانيين هيكون في نص دائره، وهكذا. طبعا ما بين كل 4 مربعات بيكون في دائره باللون الاصفر، وفي الداخل بيتكون عندي قلوب زي ما احنا شايفين. وفي المكان ده بيكون هو الخطوط اللي هي ما بين، طبعا بتفصل ما بين القلب ده والقلب ده زي ما احنا شايفين. طيب طريقة التشبيك، احنا عندنا طريقتين للتشبيك تصلح للمربعين دول او المربعات دي. اول طريقة واحنا عارفينها وشرحناها مع بعض، وشرحنا كل طرق التشبيك في اكتر من فيديو، اكتر من 10 فيديوهات على القناة. اللي يحب يراجعهم واحدة واحدة اتمنى انهم ينولوا اعجاب. الطريقتين اللي تناسب المربع النهاردة هي طريقة الخيط والإبرة. مش هشرحها معاكم لاني شرحتها وطريقة سهلة جدا وكلنا بنعرفها. والطريقة التانية هي غرزة المنزلقة، ودي اللي بفضلها وهنشرحها مع بعض تاني دلوقتي. لما باجي اشبك بغرزة المنزلقة ما بشبكش على وش الشغل، بقلب الشغل على ظهره بالشكل ده. بيكونوا وشين الشغل قدام بعض، والظهر عندي هنا والناحية التانية، وابتدي اشبك. طيب المكان اللي هشبك فيه نبتدي نشبك فين؟ نبتدي نشبك في الزوايا عند اي سلسلة من السلاسل، او من تحت الزوايا بالشكل ده. بنزل تحت السلاسل بالشكل ده اهو، واسحب الخيط، هقفل عقدة بداية وابتدي اسحب الخيط من الداخل بالطريقة دي. هقفل بسلسلة عشان ابتدي اعرف اشتغل. انا هنا واقفة عند سلسلة رقم 2. هروح لأول فراغين عندي من الأعمدة، بشبك الأعمدة بس في بعضهم يا بنات. أول فراغين أهم، هدخل
تحت الحلقة الأمامية للعمود اللي قصادي الفرونت لوب، والحلقة الخلفية للعمود اللي في خلفه اللي ظهره، واسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هرجع تاني العمود اللي بعده، باخد الحلقة الأمامية اللي قصاد وشي على طول والحلقة الخلفية اللي في المربع اللي خلفه، واسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة. تاني برجع أكرر، هسحب الخيط من الحلقة دي الأمامية والخلفية للي وراها بالشكل ده. هدخل الحلقة الأمامية فرونت لوب والحلقة الخلفية للمربع اللي في الخلف، وأسحب الخيط وأخرج من تحت الحلقتين ومن الحلقة الموجودة على الإبرة بالشكل ده لغاية ما بوصل لآخر عمود موجود عندي في المربع. وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لآخر عمود عندي في المجموعة دي. زي ما احنا شايفين اهو اخر 3 اعمدة، 2 3. ولما بشبك بنزل هنا عند الزاوية باخد منزلقة، وبيكون قصادي كمان مربعين بالطول. يعني انا لما بمشي بالخطوط دي بالشكل ده لما بشبك المربعات بيكون عندي المربعات كلها مترصصة قدامي. هيكون عندي كمان مربعين هنا في المكان ده بتني شغالة، يعني بتني متواصلة مع الطريقة، يعني مع طريقة التشبيك دي، اني بشبك بقى الزاويتين اللي جايين كمان بغرزة منزلقة وبكمل على خط التشبيك بنفس الطريقة، وارجع بردك بشبك خطوط العرض كلها مع بعضها. في النهاية بيكون عندي طبعا، بصوا بعد ما شبكنا طريقة التشبيك دي انا بحبها جدا لان هي مش بتبين لي اي حاجة خالص، ما بيكونش فيه اي بروز. شايفين شكل مسطح املس جميل جدا. كل اللي باين عندي ايه هو بيكون بس الحلقة اللي احنا سيبناها من هنا والحلقة اللي سيبناها من هنا، وده بيدينا شكل جمالي مميز جدا ان الحلقتين بيكونوا قصاد بعض زي ما احنا شايفين. دي كانت الفكرة النهاردة بتاعتنا. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.